حلبة البحرين الدولية حلبة البحرين الدولية المعلم الرياضي الأهم في المملكة ذك الذي يستضيفه في كل عام جائزة البحرين الكبرى لطيران الخليج الفورميلوان يلقى اهتماما محليا وعالميا كبيرا لما يلعبه من دور محوري هام كتب اسم المملكة على خارطة السياحة العالمية هذه الحلبة التي وضعت اسم البحرين في مقدمة دول العالم في مجال السيارات بدأ بناؤها في السابع من شهر نوفمبر عام 2002 واستمر لغاية الخامس من مارس عام 2004 وتم الانتهاء من البناء بعد 16 شهرا من العمل المتواصل وبواقع 485 يوما وهو رقم قياسي في عالم السيارات حلبة البحرين تقع جنوب غرب المملكة وفي منطقة الاصخير تحديدا صممت من قبل الألمان هيرمن تيلكي بمساحة تبلغ مليون وسبعمائة ألف متر مربع وبقيمة بلغت 150 مليون دولار أمريكية تتميز عن غيرها من المضامير كونها تضم خمسة مسارات مستقلة عن بعضها صممت بطريقة عصرية إذ تحتوي على ستة أنواع مختلفة من الأشكال لسيما في طولها وانحناءاتها حيث يصل عدل المنعطفات فيها إلى نحو 12 منعطفا رئيسيا وبمسار يبلغ 5 كيلو مترات و417 مترا فضلا عن الأماكن المخصصة لأقسام الصينانة داخلها ما سمح لها باستضافة عدة سباقات متنوعة طوال العام جائزة البحرين الكبرى لطيران الخليج الفورميلوان هذا العام وكعادتها يجتمع في منافساتها أبرز الفرق العالمية وتسابقون عبر سيارات صنعت بشكل دقيق وفريد تلك التي جذبت الملايين من المشجعين من شتى دول العالم سواء على أرض الميدان أو خلف الشاشات ليستمتعوا بسباق مليء بأجواء الشغف والمتعة والإثارة حلبة البحرين الدولية أخذ بعين الاعتبار أثناء تشييدها الإقبال الكبير الذي سيشهده ميدانها فيتتسع لستين ألف مشاهد يتمتعون بمتابعة فرقهم وتشجيع أبطالهم فيها حيث يقبل عشرات الآلاث من الجماهير في كل عام ليس لسباق وحده فحسب بل حتى لزيارة الفعاليات المصاحبة لهذه الحلبة تلك التي تثري أيام السباق بطابعها الترفيهي وطابعها العائلي حلبة البحرين الدولية تضم أيضا برج رسخير هذا البرج الذي أعطى للحداثة لون آخر يعد من العلامات البارزة في المملكة ويضم تسعة طوابق مخصصة لضيوف المملكة وطابقا لتقنية المعلومات الخاصة بهذا السباق إضافة إلى العديد من الصلاة الرائعة تطل على السباق برؤية وزوايا تؤمن مشاهد بانورامية لأرجاء الحلبة كافة سباق الفورميلوان بات ذا أهمية دالغة للترويج للقطاع السياحي والاقتصادي بالمملكة ومنصة إعلامية تركزت الأضواء عليها حتى أصبحت محط أنظار لأقطار العالم أجمع